Live life of a thug nigga till the day I die. Live life of a boss player, it's even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss. Bon، هذا وقت لحقنا ليه، تشوف هاد الصوالح قدام عينك وتسكت. انا ما قدرت نسكت صراحه، parce que هو على بالي بلي ما كانتش في نفسه ولا شغل في راسو راح يدير كيما هكا، وغادي شغل تبان له حاجة normale. هما هذو من tellement الشهره، الناس الجايحين اللي كيما هما اللي شهروهم، c'est bon ولاو يديروا n'importe quelle حاجة على جال باش يزيدوا ال buzz، يزيدوا يلحقوا الناس جايحين واحد اخرين كيما هما. Ça y est، تشوف حاجة كيما هكذا كنت في جامع، c'est bon بغيت دير هذا الترند اللي راح يدور، جامع دير قران، تعاندش les Américains، parce que علاش؟ هذوك الناس الديانة تاعهم، الله يسهل على كل واحد. انا نهضروا كشعب مسلم. والله غير الله يهديكم، قاسما بالله الله يهديكم ويغفر لكم، parce que je pense انا ملي دخل هاد التيك توك هذا صراحه، parce que ت remarquer باللي وقت.